في برنامج منشطة الطبعة الأولى هنعرض لكم النهاردة مشكلة محمد السيد حسين، تعرض لحادث أليم تم من خلال الحادث دون بتر قدمه بالكامل. تعالوا نشوف مشكلة محمد. السلام عليكم محمد. السلام ورحمة الله وبركاته. أنا حصل لي عملية محمد ممكن أعرف لي نفسك؟ محمد السيد حسين محمد. شغال إيه يا محمد؟ شغال كهربائي سيارات. الحادثة حصلت إزاي؟ ممكن تحكي لي؟ وأنا مخلص شغلي بالليل ومروح، نازل من المشروع في وادي القمر، عربية نقل خبطتني تمام، والسواق عدى عليا بالعجل. فالناس طبعا شالوني من على الأرض وودوني مستشفى الميري. وطبعا في مستشفى الميري قالوا لي لا لازم، قالوا لهم الاهلي يعني لازم بتر في رجله وكده تمام. رجل الشمال عملوا لي بتر لحد الاخر تمام. وطبعا طلعت من المستشفى بعدها بحوالي اسبوعين كده، الجرح اللي في رجلي اتلوث. وقالوا لي لازم بعد كده قالوا لي لازم عمليه تنظيف وعمليه ترقيع، وما ينفعش اتعمل في مستشفى حكومه لان طبعا ده موضوع كبير وكده. واضطريت ان انا ابيع كل اللي ورايا واللي قدامي واتعامل في مستشفى اللي هي الاوعيه الدمويه في سموحه. بعت شقتي وبعت والورشه بتاعتي بعتها وقاعد في ايجار حديث لحد دلوقتي، والله المستعان. محمد إيه طلباتك؟ والله انا يعني امنيه حياتي ان انا يبقى عندي شقه انا واولادي. طبعا اولادي عندي 3 اولاد وزوجتي وكده، والله المستعان مش قادر اشتغل ولا اعمل حاجه يعني. باخد معاش 223 جنيه. ما عندكش مورد رزق غيرهم؟ لا، قاعد في البيت واهلي بيصرفوا عليا. طب بتوجه صوتك لمين المسؤولين؟ بناشد السيد المحافظ محافظ الاسكندريه، ويا ريت يعني يهتم بموضوعي وان انا مقدم على شقه جواز حديث من سنه 2000 تمام. وطبعا ما كنت سائل عليها لان انا كنت بشتغل وظروف الماديه كانت كويسه، بس بعد الحادثه طبعا مضطر ان انا ادور على الشقه ديت اللي انا محتاجها وكده، ومش قادر بصراحه ان انا ادفع ايجار حديث 400 جنيه كل شهر. انت مالكش مورد غير المعاش اللي انت بتاخده بس؟ لا بس طب الايجار والحاجات دي مين بيساعدك فيه؟ يعني ساعات اخويا مثلا، ساعات عمتي، ساعات كده يعني، كل واحد اللي بيقدر عليه بيعمله معايا. انا طبعا عندي 3 اولاد ومش قادر طبعا ان انا اصرف عليهم، والثلاثه في مدارس يعني، الله المستعان. وظروف الماديه ما تسمحش ان انا اعمل يعني ان انا اقدر افتح بيت في الوقت الحالي، ومش قادر اشتغل، والحكومه مش موفره لي وظيفه ان انا اقدر اشتغل. زي ما شفتوا مشكلة محمد معانا، بتر ساقه خليته باع كل اللي وراه واللي قدامه، ما عندوش مورد رزق، ما عندوش سكن. احنا بنطلب من وزير التضامن الاجتماعي ومحافظ الاسكندرية ان يوجد سكن لمحمد وشغل، هو قادر على العطاء وقادر ان يشتغل، وهو شغال كهربائي سيارات. فان شاء الله خير لمحمد باذن الله. شكرا ليكم، وكان معكم شويكار سعد.